السلام عليكم يا الحباب، صباح النور والسرور عليكم. مرحبا بكم في قناتي، قناة يومياتنا. Alors اليوم جبتكم تقابلوا هاد l'endroit الهايل، تفرغوا ريسانكم معايا. Donc هاد la vidéo c'est une très ancienne vidéo. كنت رحت l'endroit هذا l'année passée وحطيت لكم مقتطفات برك من هاد la vidéo، ما حطيتهاش كامل وما شاركتش معاكم هاد le bon plan. ولكن اليوم حبيت نحكي معاكم في بزاف مواضيع. كاين بزاف les commentaires اللي لحقوني، يعني باش تكونوا في صوره، انا ماشي كامل les commentaires نابروفيهم، ماشي كامل les commentaires يعني ندير لهم اشهار وتقدروا تشوفوهم. Parfois نتوما تدخلوا les vidéos تشوفوا les commentaires قلال، mais كاين des vidéos، كاين des commentaires انا ما نلحقش عليهم، ما نلحقش نابروفيهم، ومن بعد يجوز عليهم هكا certaine période ويروحوا. وكاين يعني بعض الانتقادات، bien sûr راكم عارفين، كاين الناس اللي في قلبها مرض، كاين الناس اللي تغير، كاين الناس اللي تحسد. هذوك ما نهضرش عليهم، نقولوا ربي يشفيهم وربي يهديهم. Donc قلت لكم حبيت نهضر معكم في بزاف مواضيع ولا بزاف تساؤلات، c'est pour ça حطيت هاد la vidéo اليوم. Donc يعني خيرت فيديو من les vidéos القدم اللي كانوا عندي، حطيتها باش نحكي معاكم. اولا بخصوص les hôtels، بزاف منكم يكومونتو لي، بزاف منكم كاين des vidéos تاع les hôtels اللي حاطه فيهم numéro نتاعي، يعيطوا لي ويكونتاكتيوني عليهم. Donc يا الحباب، باش تكونوا في الصوره، les hôtels ام les prix تاع les chambres يتبدلوا. كي تشوفوا la vidéo شوفوا la date نتاعها، parfois la vidéo تكون عندها 2 ans. ما يخفاش عليكم بلي انا هاد la chaîne YouTube عندي 3 ans ملي فاتحتها. Donc c'est vrai que انا ما رانيش كما نقولوا منضبطة ومجتهده ونحط فيها دائما، parce que انا شغل دايرتها قناة نرفه بها على روحي، مانيش دايرتها قناة اللي زعما يكون عندي بها مدخول ولا اللي يكون اللي نخدم بها des collaborations ولا مانيش عارفه. يعني jamais خممت في هذا الشيء وموش spécialité نتاعي ولا domaine نتاعي. شوفوا هاد ال restaurant راه سموه مطعم اعماق البحر، باش من يعني نخرجكم شوية الموضوع بالخف نعاودو نولو لهضرتنا. سموه مطعم اعماق البحر. شوف الله يبارك النقا ما شاء الله، الحوت fraîche، تشرو الحوت يوزنوه لكم ويطيبوه لكم كيما تحبوا، ب la façon تحبوها، مشوي، مقلي، بالدرسه، كيما تحبوا. واسمه مطعم اعماق البحر، جاي في عين تاغوريت، مولاه اسمه بلال حراث. ديروا بلال حراث يخرج لكم normalement بلال حراث. ايه هاي ولا les numéros téléphone وسبا مسمكة عين تاغوريت اللي مبلغ لهم يعني سلامي من هذا المنبر. فطرت عندهم pas mal de fois، تعشيت عندهم pas mal de fois، دائما يتهلاو فينا. نعاودو نقولوا الموضوع تاعنا. قلت لكم يا الحباب، يعني parfois تكون la vidéo قديمه، parfois les prix يتبدلوا. انا chaque vidéo تاع chaque hôtel راني حاط لكم numéro téléphone، donc يعني ما يشقاش دايما نفس السؤال يتكرر: اربعة اشخاص شحال، اثنان اشخاص شحال. دوك اربعة اشخاص capable يكونوا كامل des adultes، capable يكونوا un couple marié، capable يكونوا مانيش عارفه انا deux familles فيها deux couples اللي ما يقدوش يدو suite وحده، ما باليش انايا. Donc j'aimerais bien يعني les hôtels، خصوصا les hôtels هما اللي يلحقوني بزاف عليهم les appels، يلحقوني بزاف عليهم les messages. J'aimerais bien يا الحباب، راني مخليت لكم numéro téléphone، كونتاكتيو l'hôtel، فهموهم، شوفوا la saison، même la saison تتغير، les conditions يتغيروا، donc انا ما نقدرش نعطيكم les prix. Alors يعني بزاف اللي ولاو يزحفوا مني، كاين يقولوا لي ما تواجبيناش، كاين اللي يقولوا تكبري، كاين اللي يقولوا كاين ما والله ما يتكبر مني، والله ما يعني négligence مني ولا. Par contre يعني انا ماذا بيا نفيدكم كامل. هاد les vidéos راني ندير فيهم باش نفيدكم نتوما، باش يعني نشارك معكم صوالح اللي ينفعوكم، حاجة مليحة حاجة ماشي مليحه. Donc ماذا بيا تفهموا يعني الموقف تاعي وتقدروا الموقف تاعي. شوفوا الله يبارك عندهم الحوت جديد، واحد الكوشة ما شاء الله، واحد la soupe de poisson، la soupe de poisson لهنا راني شافيه كي اليوم، نسيت ما صورتها لكمش. عندهم بوراك واعر، نسيت ما صورتكمش la soupe de poisson tellement كنت جيعانه نسيتكم، سمحوا لي. Donc كما راكم تشوفوا قلت لكم. كي تشوفوا par exemple هكا endroit، حوسوا عليه sur Instagram، sur Facebook، sur Google Maps، راكم تلقاوه وتزيدوا ترونسينيو عليه اكثر. يعني من انا la vidéo parfois ندير فيها 5 دقائق، 7 دقائق. انا ما نحبش نطول les vidéos باه انا ما نتعبش فيهم وانتم تاني ما تكرهوش كي تكونوا تتفرجوا، فهمتوني؟ يعني من الاحسن كي تشوفوا هكا les vidéos، معليش سقسوني، ولكن سقسوني صراحة في المعقول. يعني دائما نفس السؤال يتكرر. تاني ما يخفاش عليكم، راهي عندي chaîne، راه عندي تاني page Instagram، j'aimerais bien تكونتاكتيوني فيها ولا كش ما حبيتو تابعوني فيها. راح نبدا ان شاء الله باذن الله، بالك ندير فيها محتوى شباب، واسمها routine de Nina ولا يومية نينا. تاني واش نقول لكم، زيروا روحكم معايا في les j'aime و les commentaires، parce que راهي كاينه واحد la surprise عن قريب ان شاء الله راني نشاركها معاكم. شوفوا عندهم واحد السردين حبه فوق حبه بالدرس. هاد ال restaurant كنت كامل نسيتو، عندي بزاف ما رحت ليه. كي تزيد تسخن شوية الحالة ويزيد يهبط الحوت شوية راني نضرب له داره. donc باش نقول لكم la vidéo تاعنا لحقت للنهاية تاعها. نخليكم بخير وعلى خير. راني حطيت لكم فيديو شباب بزاف قبل هذه، خلوا لي فيها les j'aime، les commentaires، عاونوني باش la chaîne هذه تطلع، باش نزيد، يعني باش تحفزوني au moins نبقى معاكم toujours، باش نبقى دائما à jour معاكم. روحوا تاني sur Instagram نقصروا تزيدوا تعرفوا plus عليا، parce que يعني كاين صوالح ما نشاركهمش في la chaîne YouTube. Par contre في الانستغرام يعني تتعرفوا شوية على نينا شكون هي، على parfois نحط هكا des stories كامل. على بالي راح يعجبوكم بزاف. la vidéo تاعنا يا الحباب راهي لحقت للنهاية تاعها. ان شاء الله تكون نالت الاعجاب تاعكم، ان شاء الله تكونوا كامل استفدتوا، وتهلاو في روحكم. الى الملتقى باذن الله.